هاي يسمونها سمن أبني بالسويدي. زين، يعني شنو؟ ينقطع النفس اللي عنده شخير. عندك شخير، عندك شخير، الشخير بفايدة. خلي القلب أحمر وسوي اكسبلور لابو الشخير. انت ما ادريك عندك شخير، غير تسأل النايم بصفك قبل ما ينام. ما حد يعرف عنده شخير لما عنده شخير، اذا عزابي ما يعرف. وردة، كلكم وردة اخواني. الشخير هواي ناس عندهم يأثر على الكهربائية مال القلب، وبالكبر يصير عندك خربطة بالكهربائية، يصير خفقانات وفقدان وعي وتعب ووهن، شغلة ويا القلب. دكتور مرودك عندي شخير اريد اعالجه، تعالجه تنزل الوزن. دكتور وزني طبيعي، حتى لو وزنك طبيعي تدخل في دورة سلامة قلبك في اليوتيوب، قدمت لكم اياها، يروح ان شاء الله. وردة.